ما كاينش الاخوان اللي ما تفرجش البارح في البودكاست ديال هاد البنت هذه والام ديال الزوج ديالها وما تستفزش وما حس براسو انه باغي يخرج لها من التليفون. Vraiment هاد البنت هذه مولات السنان ديال القرش استفزاتني شخصيا. كنشوف كيفاش كتدوي مع ديك الام، وكنشوف في ديك الام كنشوف فيها الام ديالي، والطريقة كيفاش كتهضر معاها مستفزة لواحد الدرجة ما كتصورش. رجل على رجل ودوك السنان وكا كذاك الفم عندك غا كنشوفو تتجيني التقيه قسما بالرب. باينة الريحة ديالو كيفاش دايرة، باينة من اللثة ومن اللحم خشي في السنان وكذا، باينة الريحة اللي غتكون في الفم ديالك. يا ربي تسمح ليا. ورجل فوق رجل ودير لها وتستفز في الام ديال الزوج ديالها. واش ما عندكش والديك؟ واش والديك ما ربوكش على التربية ديال المراة المغربية انها تحترم الزوج ديالها والام ديال الزوج ديالها؟ لا انا بغيتها تكون بحال الام ديالي. لا باينة الام ديالك غير من التربية اللي رباتك، باينة الام ديالك كيفاش غادا تكون. حنا على اي حال الام ديالك ما دارت لينا والو، الله يخليها لك. حنا ما كنهضروا عليك انت بالطريقة اللي كتهضري بها مع الام ديال الزوج ديالك. بغيت غير نقول لك واحد القضية الاخت المحجوبه، باش تكون في البال ديالك، راك ماشي عايشه في كندا ولا في ال USA ولا في ال UK ولا عايشه في شي دولة اللي كتحمر الوجه، راك عايشه غير في تركيا. تركيا الناس راه كيمشيو كيقادوا فيها غير وانت عايشه في تركيا وما قادراش تقادي السنان ديال البلاستيك دايرين 300 درهم ولا 300 اورو ولا 400 اورو، ما قادراش تقادي. الجالية ديال تركيا ما فهمتش، اقسم بالله ما فهمت. راجلي خاصنا نشريو بحال الطابله هذه. خويا اشرف غنقول لك واحد القضية، الشيء ما طلقتيهاش اقسم بالله ما انت راجل، اقسم بالله ما انت راجل. رجع لديك البنت اللي كنتي معاها، ما نقول السمية ديالها، وانما جات دوات معايا واحد البنت وقالت لي يا خويا عبدو انا راه كنت ال ex ديال اشرف وبدلني بهاد البنت هادي. البنت اللي كنتي معاها باينة فيها مأدبة وباينه فيها مصوابه صاحبها من التصويره ديالها. راه عندي شي نهار نطلعها في live ما الا بغات هي بطبيعة الحال. Vraiment صاحبي ما فهمتش انا منين كتدبروا على هادو، واش كتلقاوهم في الشانطيات ولا ما عرفتش منين كتجيبوهم. اسمح لي يا اخي الحبيب، ولكن ضربتني النفس على امك اخي ديالي، اقسم بالله الا ضربتني النفس على الام ديالك. شوف انا نقول لك واحد القضية، اقسم بالرب الاله هذه راه صعيب تلقى راجل، راه صعيب تلقى دري يتزوج بها ويقبل عليها. شوف اقسم بالله بغيت ربي يعطيني ال cancer في الدماغ ديالي الا كذبت عليكم. شي هادي تعطيني 50 مليون وتقول لي تزوج بيا، والله ما قبل نتزوج بها. غندير هذيك ال 50 مليون وغادي نمشي. انا انسان صريح باش نقول لك اللي كاين. شي اقسم بالرب وبغيتي تطلقها والله حتى غادا تبدا تبكي وتبدا تبوس لك في رجلك. جرب وقول عبدو قال ليا. انا تنقول لك اخي ديالي الله يخلي لك الام ديالك وتهلا في ديك الام ديالك، راه هي اللي كبراتك اصديقي. ما عمرك تقارن الام ديالك وما عمرك تخلي شي مرة تهز على الام ديالك اصديقي. كون راجل. تحياتي لكم والله يسر لك كل شيء. سنان القنفود bye. السنان كي دايرين يا صاحبي.